كده يا حبايبي بعد ما اللحمه خلاص استوت معانا، تمام كده استوت خلاص. هنبدا نضيف الرز بقى بتاعنا فيه سوري معلش. الرز اهو بتاعنا، الرز احنا نقعناه وبعد كده سخنا ميه وادينا له نص سلقه. بصي الرز لسه ما استوتش السوا الكامل، اديتها نص سلقه، ومع السلق حطيت ورق لورا وقرفه، تمام، وحطيت كمان حبهان دوت هضيفه ومش هقلب، يعني انا هضيفه على الحاجه هنا ومش هقلب، وهسيبها بقى ايه على نار هاديه خالص تستوي، ونسوي الرز بتاعنا ونشوف النتيجه. هنا انا فردت الرز كده، انا مش هقلبه، هسيبه زي ما هو كده اهوت، تمام، عشان ما عايزه يبقى الحبايه فيها الوان كتير، تمام. انا مش هقلبه، هخليه كده زي ما هو. طبعا اللحمه تحت